Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer la pâte feuilletée levée avec laquelle je vais préparer des mini viennoiseries. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delice. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر العجين المورق واللي غادي نحضر به دي ميني فينوازغي، نتمنى يعجبوكم. وبالنسبة للمكونات عندي كيلو ديال الفرينة لا فارين، 100 غرام ديال السكر لو سكر، 100 غرام ديال الزبدة لو بور، وعندي كاس وربع ديال الماء دافي، عبرت بكاس العنبة دولو تياد، وعندي كاس وربع ديال الحليب حتى هو يكون دافي، لو لي تياد، وعندي 14 غرام ديال الخميره الفوريه لا ليفور، وعندي 2 معالق صغار ديال الملح لو سيل. ومن طبيعه الحال نقدروا نستعملوا نصف الكميه، يعني 500 غرام ديال الفرينه مع نصف الكميه ديال المكونات كلها. غادي نخلط السكر والفرينه والملح. Je vais mélanger la farine avec le sucre et le sel. نضيف لهم الكاس ديال الماء. Je rajoute le verre d'eau. ومن بعد نضيف الحليب. Je rajoute le lait. غادي ناخد الخميره نديرها في واحد الاناء صغير ونضيف ليها داك الربع ديال الكاس د الماء اللي بقى ليا. Dans un petit bol, je vais mettre la levure et je rajoute le quart d'eau qui est resté. ومن بعد نضيف الزبده للخليط. Je rajoute le beurre ramolli. الزبده خصها تكون بحراره المطبخ وهي اللي كتعطي واحد المذاق زوين للمعجنات ديالنا. Le beurre donne un très bon goût à nos viennoiseries. غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى تخلط الملحه مع الفرينه. Je vais bien mélanger les ingrédients pour que le sel pénètre bien dans la farine. وعاد نضيف الخميره، هكذا الخميره ما تلاقاش مع الملح وينجحوا لينا المورقات ديالنا. Je rajoute la levure et je vais bien mélanger ma pâte. Il faut bien la travailler. غادي ندلكو مزيان العجينه، ندلكوها مزيان بالنسبه اللي عندهم الماكينه كتجي العمليه اسهل، سينو نخدموها غير بيدينا. نكونوا كرات. Je vais former de boules كما كتشوفوا معايا. انا درت كيلو ديال الفرينه، الا بغيتو تستعملوا غير نصف الكميه غتعطيكم واحد الكره. J'ai utilisé 1 kg de farine, ça m'a donné cette quantité. Vous pouvez utiliser 500 grammes. العجينه ديالنا كتكون ماشي قاصحه بزاف وماشي رطبه. غادي نفلحهم بواحد الاله حاده باش يرتاحوا بسهوله. Je vais faire des croix sur mes boules pour faciliter la détente. ومن بعد غادي نغطيهم بالبلاستيك الغذائي. البلاستيك خاصو يكون لاصق مع الكرات ديالي. هذاك البلاستيك غادي ندير فيه ثقوب. Je vais filmer au contact et je vais mettre des petits trous sur le film. وغادي نخليهم يرتاحوا تقريبا نصف ساعة. Je vais laisser reposer ma pâte à peu près 30 minutes. بعد ما دازت المدة كما كتشوفوا العجينة ديالي خمرات، غادي نخويها من الهواء اللي فيها. Après 30 minutes, je vais dégazer ma pâte et je vais refaire une boule. غادي نعاود نكون واحد الكرة، نعاود نغطيهم بالبلاستيك الغذائي ونخليهم في الثلاجة لمدة ساعة. Je vais refilmer ma pâte au contact et je vais la laisser au frigo pendant 1 heure. ملي قربت توصل الساعة خديت
300 غرام ديال زبدة التوريق، 300 غرام بالنسبة للكرة الأولى، وحكيتها في الحكاكة الغليظة. كنعاون بمايزينا باش الزبدة ما تلصقش ليا في الحكاكة. J'ai pris 300 grammes de beurre pour le feuilletage. Je vais la râper et je vais mélanger un petit peu avec la maïzena. وكما كتشوفوا معايا غادي نخدم غير بواحد الكره الثانيه غادي نصاوب بها ان شاء الله ديك كرواسون. غادي بواحد الطريقه واحده اخرى ديال الطوريق في الفيديو المقبل ان شاء الله. خديت العجينه ديالي وهنا استعملت مايزينا. الا بغيتو تستعملوا الفرينه ماشي مشكل، غير هو ملي كتبغوا تلويو العجينه ضروري تحيدوا هذاك الزائد ديال الفرينه. Là, je vais aplatir ma pâte. Moi, je vais utiliser la maïzena. Vous pouvez utiliser la farine. Par contre, pour le pliage, il faut bien enlever le plus de la farine. غادي نسرح العجينه ديالي مزيان. العجينه ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه. من بعد ما سرحتها غادي ندير الزبده على واحد النصف. Je vais bien aplatir ma pâte. Après, je vais mettre le beurre sur la moitié de ma pâte. كما كتشوفوا معايا ما درتهاش في الجوانب. Il faut pas mettre le beurre sur les bords. بعد ما طويت النصف الاخر غادي نحاول نعاونها باش تلصق في العجينه، وغادي ندلكها بالمدلك. À l'aide d'un rouleau, je vais aplatir ma pâte. غندلكها مزيان باش الزبده تخليه مع العجينه. وغادي نديرها على طول ونطويها. Je vais rouler ma pâte. نعاود نسرحها واحد شويه. Je vais encore l'aplatir. غادي نقسم هاد العجين ديالي على جوج باش تسهل عليا العمليه. Je vais couper ma pâte en deux pour faciliter la tâche. وهداك النصف اللي قطعت غادي نطويه 3 ديال المرات. غادي نسرح مزيان. Je vais bien aplatir le premier morceau. Je vais plier les rebords. Je vais faire cette opération 3 fois. نعاود نسرح المرة الثانية. نطوي المرة الثانية.
je replie la deuxième fois. نعاود نسرح المرة الثالثة. j'étale ma pâte pour la troisième fois. وهاد العملية كنديروها باش الزبدة تدخل مزيان في العجينة ويكونوا عندنا المعجنات ديالنا يعني مرقين. العجينه الا كنسرحوها ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه. دابا غادي نطويها المره الثالثه. je vais la plier pour la troisième fois et ma pâte est prête. والعجينه ديالي وجدات كما كتشوفوا معايا كتجي مورقه، يعني نستعملوها في الحين اولا نحطوها في الثلاجه حتى نبغوها. ومن الاحسن توجدوا العجينه ديالكم نهار قبل وعاد من بعد ديروا بها المورقه ديالكم. خديت واحد شويه ديال العجينه وسرحته مزيان. دابا خاصنا نسرحوها تكون رقيقه وغادي ندهنها بالكونفيتور ديال الليمون اولا ديال المشماش اللي توفر عندكم. انا غادي نصاوب ان شاء الله لي ميني شنيك وغادي ندير فيهم الفواكه المعسله، يعني لا توفر عندكم سينو تقدروا ديروا غير الزبده شويه دايبه وشويه ديال الزبيب اولا ديروا لا كريم باتيسيير حتى هي كتجي زوينه. Là, je vais préparer des mini pains aux fruits confits. Là, j'ai étalé la confiture, soit la confiture d'orange ou bien d'abricot. Et vous mettez les fruits confits. Sinon, vous pouvez utiliser les raisins ou bien la crème pâtissière. بعد ما صابت الرولو ديالي غادي نقطعهم يا اما بالموس على حاده اولا بالخيط بحال كي درت هكا كتجي العمليه اسهل. Après je vais couper mon rouleau pour former des petits pains aux fruits confits. ودابا غادي نحضر لي بتي بان. خديت العجينه بحال العاده وسرحتها رقيق وكنقطعها على طول. Là pour préparer les petits pains, j'ai étalé ma pâte. Je coupe des rectangles ودرت فيها الشكلاط، يعني لما توفرش عندكم الشكلاط ديال البتي بان تقدروا ديروا غير الشكلاط عادي وتنلويو لاباط ديالنا على الشكلاط. بالنسبه للعجينه ما ندلكوهاش بزاف، يعني نخلوها واحد شويه تكون ما بين متوسطه ورقيقه. il faut pas trop aplatir la pâte, on doit pas avoir une pâte trop épaisse ni trop fine. وغادي نخليهم يخمروا، يعني المعجنات كيحتاجوا مده طويله باش يخمروا تقريبا ساعتين باش تكون عندنا نتيجه مزيانه. الا طيبتوهم وما مازال ما خامرينش مزيان يعني ما غاديش يجيو لكم مرقين وما غاديش يجيو هشاش. بعد ما دازت المده وخمروا غادي ندهنهم بالصفر البيض مخلط مع قطرات ديال الخل وشويه ديال السكر كلاصي ودرتهم في الفران مسخن على 180 درجه. وكما كتشوفوا معايا بعد ما طابوا لي ميني شنيك كيجوا في الداخل كيجوا مرقين وهشاش.
والبتي بان تا هو كما كتشوفوا معايا كيجي مرق. ان شاء الله في الفيديو المقبل غادي نحضر دي كرواسون بواحد الطريقه واحده اخرى ديال الطوريق. ولا عجبتكم هذه الوصفه وجربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.